تشتغل؟ هاي شلون هي تستفيد الشركه؟ وفي عندهم موظفين؟ اي، يعني شلون تستفيد؟ فالناس ما تنظر حق هذه الامور، ما تنظر ابدا ابدا ابدا، تنظر انه لا، هذا المبلغ يلا خل اضربه مره سويت.